يابا، المغامرة دا تحلى تحلى، بس هاي قلبي دا يلعب من هذا يسوق. لا، ليه؟ شو السياقة؟ تفتهم من دا اقول لك بدي اسوي احنا next level، يعني هو next level. Two, one. Vlog عالمي، vlog عالمي. وعدنا، ومو اي اعاده، هالمرة احنا وين؟ احنا بمكان جاي له قبل اسمه مواب. تتذكرون ال rope swing اللي سويناها من قمزنا بالوادي وبالحبل وعلاوي شوية قام يطقطق؟ هالمرة غير، ليش؟ لان هالمرة اني ناوي اسوي الدقله اللي ورا وشيت، وعلي رجع على مود يقمز وحده. وهنا عندنا طبعا محمد ما راح يقمز هيك، بس مشاهد. مستمع فقط. وهنا عندنا النجم الصاعد اللي امالنا كله، ابو علاوي. ابو علاوي، شنو، جاهز؟ ان شاء الله جاهز. جاهز، وان شاء الله تقمز. ان شاء الله. وهاي متابعين والناس حيشوفون ابو علاوي الاسد يقمز اللي ما راح يهاب. ما حيهاب الموت. زين، ابو علاوي، شو تحكي؟ مو بكل قلبك دا احسك. لا عمري، من كل قلب. ابو علاوي بالتليفون. علاوي، احكي لي. ها؟ احكي لي. ها، احكي ها. لك؟ طبعا باعوا الموضوع حيكون sponsored by Next Level. ليش؟ لانه no fear، just power، next level. لان اللي بدنا نسوي احنا next level، في next level بالعراق هم اصلا next level. فشنو، ورا سنتين رجعنا لها، عيني رد نقمز وبراحتنا ويو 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 يو معنا. ابو علاوي العلمي يابا. جاهزين ان شاء الله. يابا ابو علاوي، محمد، شو تقول على راح القمزات؟ يقمز من الدكة. يعني انت راح تقمز مرتاح. علي راح يقمز بس متوهوه. ابو علاوي مستحيل يقمز. طبعا قبل القمزه وقبل كل شيء جينا ناجر UTVs. فالمكان اللي بدنا ناجر منه، بس منو مأجر؟ هذا يطلع ب Breaking Bad. This right here, the vehicle gets spaced out a جيسي. little too much. تخيلوا كان هنا مأجر. يابا، هسه احنا بال UTVs متحمسين، حنروح نسوي مغامرة. طبعا باكر المغامرة الصعبه، بس هسه شنو المغامرة السهلة؟ ويانا منو هم؟ اعطيني كاميرا خلينا نعرفهم. السلام عليكم يا غني عن سادة. التعريف، نعم. جادو. جهاد معنون يا سادة، الرحال العربي الأول في أمريكا، الشاب اللي دخل 50 ولاية أمريكية دون استثناء، الله 48 أكبر. ولاية سواقة، ولايتين طيران، واليوم ولايتين طيران نعم ألاسكا وهاواي، واليوم مع الفخم أحمد. أحمد، شو الوضع؟ شنو الوضع؟ احنا يعني اليوم ملتمين سويه. شوف شوف من هناك، وهاي شوف من هناك، اللمة. شوف من هناك، شوف من هناك. شوف من هناك. من هناك. من هناك، مستحيل، الرحالة العراقية آيات الجبيلي. تعالي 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 تعالي. احنا اليوم راح نكسرها. اقول لك هذا راح يشوفون مغامرة باكر همينه. طبعا. نفس ال vlog. نفس يا ال vlog. جماعة، راح نحرقها. راح نولعها. يوتا كلها حتعزل يا جماعة. ومو بس هاي، هاي اللي قدامكم البنية حتسوي شغلة ماكو بنية عراقية او عربية حتسويها باكر. ويلي. والله. الاثنين كذابين يا جماعة. Let's go. روح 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 روح. يابا يابا يابا. يابا، الوكيت الوكيت تعبت ابويا، stop sign. Let's go, baby. طبعا شنو؟ حنصعد وين؟ حنصعد فوق الجبل، فخليناه four wheel drive. هنا شباب، شلونكم so far؟ متونسين؟ والله تمام. كنا ترى. تا هسه حنصعد فوق. اي حنخليه four wheel drive. لا يا خلصنا، احنا استونا بدينا. شوفوا يابا، وهاي طبعا هيجي، هاي كرزات، هاي احماء علي راح يصير باكر. اويلي الله، ايش راح يسوي احمد حسام؟ يبا راح يصير باكر. انا مالي علاقه، عوفني. يطلع هو احمر. عسير عليهم بالشحن. All right, guys, just keep it nice and close, guys. Keep them nice and close. Right behind you. مع السائق احمد حسان راح ينوفر. الله الله، مع السائق احمد حسان. يابا تشوفون ايش يصير لو لا؟ شنو علي؟ ابو علاوي يابا. الامور بلش. شنو؟ شفت شلون هيك اصعد الجبل وانزله وهاي يقولوا لي مو سائق يسوي حوادث، على مود تصدق وتثق بيه وتصعد وياي ومغمض عينك وتنام. الله. ساكت غيله بعد. الله الله الله. اسمع، هذول اللي ورانا بدهم مش اللي ورانا، شكله كل واحد بخون جوزة الثاني. ها شنو؟ ها والله قالوا لنا ما بدنا نكون بالفيديو. والله. فبدنا نكون احنا قدام، انتم ورانا، عشان لما نصوركم انتم، ولا انتم خاينين ولا عادي تطلعوا؟ موضوع خيانة يابا، اللي ورا ما يقدرون يطلعون بالكاميرا عمي. عادي تكون ورا. عادي. خلاص راح نكون ورا. خيانة يعني تقول؟ شوف يا جماعه، اورجيكم اكبر خيانه. هذا اللي بصور لكم فيديوهات، تطلعوا راح قديش قصير. بابا هو طويل، والله والله هو كذاب، هو طويل. خب انا راوي فرق الرجل مستحيل. اورجيهم. بس باع. شوف فرق الرجل، شوف. لا، على الشمس، على الشمس. شوف فرق الرجل يا جماعه. انت يا حبوي بنيتك ما شاء الله يعني. عمي بنيته والله العظيم. ايات شو وقت تسوقين؟ لا، اقول له خليني اسوق. ممنوع. ممنوع. اتعلم، يقول لي خطوة حج هسه نبدل. باع القوة المفرطة. على كيفك. لا يابا. راح يعطي مساحة وشنو. جاهزين؟ ما معلومة يا ساعة الطير، ما معلومة، ما معلومة يا. ما معلومة يا ساعة الطير، بالليل بالليل. اعزائي المشاهدين، هسه احنا طبقنا باستراحه، وراها حنكمل صعدات، نزلات، مطبات، كل شيء اريد، كل شيء اريد، لانه هذا كله بكوم وباكر بكوم. انتم ما تعرفون، جاد ما يعرفون ايش راح يصير باكر. ما يعرفون؟ ما يعرفون. انت ما حكيت لهم؟ لا. صار لك 5 سنين تخطط لها. احمس لهم بس ما يعرفون. اللي بكره راح يصير. لا. مفاجأة خليها. ترى الفيديو حماس. يا جماعه، انا الصراحة اللي راح يصير بكره شيء كثير مجنون، شيء كثير مرتب، بيصير مرة واحدة بالعمر وما حد بيعملها الا المبدعين. الشجعان. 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 زي جهاد معنون، وعلمت احمد كيف يعملها، فهذا بس جهاد معدود شنو ما لحق. انت قول. قاعد يحكي. إيه، احمد بالمونتاج طوط هاي خليه. بكره بتشوفوا، بكره بتشوفوا. Remember, seatbelts, four-wheel drive, and low gear. So I got some dinosaur tracks I wanted to show you guys. هاي الديناصورات هنا، هاي رجل ديناصور. بريصي. احمد. وينه؟ رجل ديناصور. وينه؟ This sign, this is a 3D printed replica of a dinosaur track that used to be in the ground right here. Someone came out and stole it back in 2014. Cops were telling everyone they had license plate numbers and tire tracks, and it spooked the people that did it. And what they claim they did is took the track, threw it over a bridge into the Colorado River, and then turned themselves in. They sent dive teams out looking for it, and unfortunately, they couldn't find it. So, This is just the اثر 3D ما printed ديناصور. replica. However, there's more. If you guys come over here, I got some real ones I can show you guys. No way، اثار ما ديناصورات، متخيلين؟ بيقول لك رجل ديناصور او محل، بيقول لك محل ما أنت اقول لك شيء ما ديناصور. صدق، انا عبالي ديناصورات خرافه كلهن. لا يا عمي، يا انت عبالي ماكو خرافة، وجود. حقيقية. والله. والله موجوده. These ones on this rock are starting to get a little bit harder to see. But you got like Yeah, you can this tell one here. Right here, this little guy right Why here. is small? You got this little guy right here. This is small dinosaur. Yeah, they're about the size of a giant chicken, almost the size of a turkey. Oh. And then if you come over here, you got my favorite one. طبعا ما ديناصور. شيء تخيلت. يمكن هذا ديناصور، والله ابو علي، والله no way. وحويه طبعا ما ديناصور. طلعوا رجله. What kind of إيه والله. dinosaur do you think made that footprint? I think Turkey? A dead one. I like that Like joke. how? ويلي وع الصعدة. جاهز؟ جاهز؟ Wow، وعندنا سلاح على كيفك عيني ابو البتر مع الصعدة يابا، مع الصعدة اللي هني جايتنا. والله سعد حيل تخوف، حيل. علي. حيل. تدبرها؟ طبعا. ها؟ حسين. يا ابو حسين. لا، كيف وضعتها؟ انا خايف على الحفلة لازم. يابا المغامرة دا تحلى تحلى، بس هاي قلبي دا يلعب من هذا السوق. لا ليه؟ هذا شو السيارة؟ يعني شاهدت مرتين قلبي بطل بطل ابو علاي. حلو علاوي يابا. بطل الابطال عمي ابو علاوي، باكر حيقمز بطل الابطال. كلهم كلهم ابو علاوي. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله راح نقمز ان شاء الله. Let's go, guys! Let's go, baby! يا وين اودي وين اخلي؟ يا بابا علاوي، باكر حيفوز عمي بطل ابطال ابو علاوي. ابو علاوي، شو تحب تقول للجمهور؟ والله اقول لهم انتظروا باكر مغامرة كلش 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 قويه، ان شاء الله اسويها. See you guys tomorrow. See you يا ابي. بس باعوا sunset هناك قد حلو مع المنظر. يا صاحب النخوه، حيل عراقي طالع حيل. هنا طبعا عراقيين صوتهم يلعلع. عراقي. صوتهم يلعلع. يبسبسون. بدي يطقون صور. ذول البيض لا يبسبسون. تأشر حبيبي، لا تأشر. على شو اسمه، على الطبيعه. اه، طبيعه. ايه. sunset؟ طبيعه قال Yeah, بس هم sunset. موجودين هنا. إيه. Right on. Well, you guys ready to keep going? Go see some other cool stuff? يلا يلا، علمناك كلمة يلا. جاد شنو؟ بس سؤال اريدكم تكتبون بال comment، جاد ليش ما راح تقمز باكر؟ قول لهم اللي قلت لي اياه، ايش قلت لي؟ قلت له انه انا قفزت 100 مرة قبل فتعودت. ها. انا اعرف الجواب الصحيح. شنو؟ ما يخاف. مو هوايته، مو؟ يقول مو كلش. هوايتي. قاعد يقول مو هوايتي، مو جوي، كلش يخاف. بس باعوا هاي النزله، راويهم. صار الدراجات. Hey guys! حان الان يا اعزائي المشاهدين المغامرة next level، لان اللي راح نسويه اليوم هو next level واللي راح يصير next level. بس اتمنى اللي بعقلي يصير، لان صار لي اسبوع كامل اشوف الرؤية واشوف القمزه واشوف الدخلات واشوف كل هذني السوالف، واللازم لازم يصير اليوم. الاحتياط قلنا من التيشيرتات، التيشيرت الثاني. بس حبيت اذكركم انه ابو علاوي اليوم اللي يسوي غير فكرة، اللي يسوي دخلتين بالهواء. دخلتين؟ إيه. انا كنت مفكر واحدة، فاجئتني اثنين. يعني اثنين بس تقدر؟ اثنين صعبة شوي. لا، راح ابو علاوي، ابو علي ترى عم ينتظرون لسه المسجات كلهم. ان شاء الله. متحمسين للقمزه؟ ان شاء الله، ان شاء الله. انت شايف قضيت الفيديو؟ ان شاء الله بالاخير. وانا ما اقدر اقول ان شاء الله. اخبار مفرحة اعزائي المشاهدين، انه قالوا لنا المكان هذا غيروه مالتهم القديم من ذيك القمزه قمزناها، هذا مكان جديد. فابو علاوي كلش فرح، كلش كيف، لان قال لي هو اني جاي فد اسوي الاقصى والاعلى والش اسمه. مو ابو علاوي؟ ابو علاوي. إن شاء الله، بصراحة إن شاء الله. بصراحة عوفك يسمني الكاميرا وان شاء الله، وهاي مشاعرك احكي لي اياها هسه بصراحة. يعني ما اكذب عليك اذا ما اقول لك ما خايف. كلش خايف يعني. متردد، بس يعني احاول ان شاء الله. تردد مقبرة النجاح ابو علاوي، انا متردد. يابا غيرنا راينا، فدا ننتظرهم هسه يجيبون السيارة مثل هاي، لانه مال السوق هاي نص ساعة فوق، هذا حكي ما بدنا اياه. اسبوع كامل صار لنا على هاليوم. مو لي يعني صراحة، يعني ما متحمس انا هسه الي بعد 3 دقائق نوصل. متحمس ابو علاوي. وين ابو علاوي؟ وين ابو علاوي؟ قلب الشباب. ما واحد اصلا بعيد يحكي. وصلنا يابا. بلد شنو مشاعرك؟ ولا شيء. والله. وداعتها لامي يمكن شوي تتغير هناك. ها ابو علاوي؟ لا مخيف. ها؟ مخيف، مو مثل ذيك. Bro صراحة. اي. لا تخوف. No bro, you can امشي. شنو الاخبار؟ يابا ماشي معلم. شنو الاخبار؟ ولك شلون وصلت هنا بسيارتك؟ خرب. يا زلمة، احنا تكسرنا واحنا على الطريق. حتى ضربت السيارة. ضربتها؟ Yeah والله yeah. شنو رايك في المكان؟ والله يجنن. ها؟ آيات، شنو؟ ولا غلطه. شنو؟ تخيل انت شنو قلت لي البارحه؟ قلت لي لا تتقربين لانه اللي حتشوفيه حيخوفك. ما دا اخاف اريد اخاف، ما دا اخاف. مستحيل. والله العظيم، بس تعرف لهالدرجة. وين قلبي وقع؟ تعرف وين؟ بالصعدة. لما اني نط اول واحد. ها. اول واحد لما نط قلبي وقع وياه. هسه قلبنا احنا حيوقع. فيا جماعه، انا حاليا دا اكمل مالتي الميك اب حتى لا سامح الله، لا سامح الله، اذا متت تكون اموري تمام لما لا. يصوروا. لا لا، ماكو شيء ان شاء الله. الله يرحمها، كانت مرتبه. One. Oh my God guys، كان هذا ها؟ كلش قوية القفزة مالته. هاي حتقمز هسه؟ 4, 3, 2, 1, go! Hell yeah! Hell yeah! انت بعد ايش ما جربتها؟ Yes. اريد تعطي نصيحة للمراة العراقية والعربية بشكل عام اللي ما مجربه هاي المغامره. شوف، أنا ما أنطي نصائح إنه يجربون الحياة اللي أنا دا أعيشها، نصيحتي هي الوحيدة لكل بنت ولكل إنسان على هاي الأرض إنه تسوي الشيء اللي تحبه واللي يريحك، يعني إذا أنت تحب تبقى بالبيت ظل بالبيت، إذا أنت تحب تجرب شغلات مجنونة جرب شغلات مجنونة، لا تخلي أي شيء يوقفك، يعني إذا أكو شخص دا يوقفك طوط، يعني إنه كلش. فإن أنت شيء، يعني أنت شنو تحس بداخلك سويه، واذا تحس مثلا انه اوه انا كلش اريد بس خايف، شعور الخوف حلو. هذا الشعور اللي بالبداية قبل المغامره، قبل الشيء اللي انت اصلا مو دائما تعيشه، كلش حلو، ووراها راح تكون هواية فخور بنفسك، وخصوصا اذا انطيت وعد لنفسك انك تنط. انا بالنسبة لي انطيت وعد لنفسي اني انا راح اسوي skydive من اني وصغيره، فلما جيت لهذا العمر ودا اسوي ال skydive اجتني ممكن اجاني شعور انه لا، خايفة ما اريد اسويها، بس الشعور الاقوى اللي كان عندي انه انا وعدت نفسي اريد اسويها. كل ما توعد نفسك بشغله وتسويها تزيد ثقتك بنفسك اكثر وتصير تكسر الدنيا اكثر. حلو. So go for it. Whatever you want, go for it. Let's go. شنو تعريفك الخوف؟ تعريفي للخوف احس هو شيء وهمي مو موجود على ارض الواقع. يعني هو الخوف اللي حوالينا والمجتمع حطه بينا، بس هو actually مو موجود، لانه حتى انت لما تجرب لانه شنو؟ شنو تعريف للخوف؟ انا احسه مو موجود. انا احسه وهم. Yeah exactly، احسه مو موجود. يعني انه انت بس تكون خايف وتروح تنط هاي الخوف هو جزء من الحياه. راح تجربها انت يعني؟ قويه، صحيح، قويه. قوية. والله صح، انت صف يمي، صحيح. يا تيمون لا. Bye. في امان الله. فالسالفه ما بيها كلها وهم. كلها وهم. سوي اللي انت تحبه، اللي يحسه قلبك، وانطلق بهاي الحياة بالطريقة اللي تعجبك. وين راح تشوفين ايات بعد 5 سنوات؟ ما اعرف الصراحة، بس عندي اهداف كثيرة دا اشتغل عليها. ما اعرف، الشخص اللي يكون طريقه واضح من هنا ال5 سنوات وال10 سنوات معناها انت مو ماخذ ال risk ولا قاعد تلعب على العالي، فانت ضروري تكون مرتاح باللي انت تسويه ودا توصل لاهدافك اول باول. بس اني اخطط ال5 سنوات ال10 سنوات، no. يعني ما احسها. الله، thank you so much, good You're very luck. welcome. ابو جاسم، بما انت ما راح تشمر، شنو نصيحتك؟ ما راح تقمز، مو ما راح تشمر. راح تقمز تشمر، نفس الشيء. اكثر واحد متوتر يا جماعه، علي، بحيث الكلمات بدات تطلع مرتبه من عنده. Bro، اني يعني اقدم، تريد نصيحة للعالم؟ لا تقمزون، لا توصلون اصلا يعني. It depends. I think my boyfriend has ها؟ his daughter with him. He's a fourth year. Guys، اكو حمامات هنا؟ تدري ايش دا انتظر اني؟ دا انتظر بس ال reaction مالتك انت بصاعده. Might bring a different. بس قاعد اشوف انا دا اروح. How you gonna feel. لا لا، من تقمزين وراح تجين هاي بال oh my God. But if he brings a 6 year, then ها ابو علاوي. ابو علاوي، ابو علاوي، شنو قاعد هناك؟ تعال، شنو تدفع علينا؟ ثاني شيء علاوي. لا، مو عيب، انا لا. ابو علاوي. Oh. My God. Let's go, let's go, let's go. المشاعر. شنو نصيحتك؟ شلون قمزة؟ المشاعر كلها محاولة. شنو القمزة ايدك مثلا برايك؟ Back Do flip؟ whatever you want. والله؟ والله I'm doing backflip no matter what. Yeah, قبل شوي لما حكوا قالوا اي شيء تريدون تسووه، please tell us and we will guide you. Yeah, بس لا تسوي شيء من على راسك. يعني قولوا ما نفكر هيك شيء. روح. Alright guys, call on 5. 4, 3, 2, 1, let's go! شنو؟ متحمس اخي؟ متحمس، صار لي اسبوع انا منتظر هذا اليوم. طيني لبسيني حتى لو بدون هسه اقمز. حتى انا قبلك لو انت قبلي. اني ضيف. تريد اروح قبلك، تريد اروح قبلك. Okay. 2 1. اول شيء لا، مو قبل ما اول أني أروح. شيء، لا، اول شيء احمد، بعدين انت، بعدين انا. اسوي stretching. يلا. او الميزين دمو هذا خطيه خلع. ايش تسوي؟ خلع، اسوي stretching. انت من الخبره لانه مسويها قبل. لا، هو المفروض. ابو علاوي دا يفرق له. بلاش هسه يقول لك انت سويت لي. اي صدق صدق والله، عوفه. ابو علاوي. دا اقول له بعدين يقول له انت اللي سويت، انت اللي يحاول اديتني. مني، لا. صار دكتور ابو علاوي. يعني bro, let's go, let's made it. اقول لك قبل لا تقمز انت، هاي راح تصعد، شنو توجه كلمه next level وللعالم دي يبيعون next level، ولاحمد شو يقول ال next level؟ انا اقول ال next level شكرا على ايمانكم بي، لانه مو بس اسم على مسمى، لا، next level واللي احنا نسويه next level. دي تفتهم من دا اقول لك بدي نسويه احنا next level، يعني هو next level. لا، اريد كلمه لكل شخص راح يشوف فيديوهاتك ب next level او باي مكان وعلى ال reels وعلى هاي، وشو تقول الجمهور next level، وشو تقول المديرين والمؤسسين وال owner يه مال next level؟ مؤسسين next level عالم اذكياء، كلش يهتمون بهيجي activity، وانا كلش احبهم وكلش اصدقائي وجمهور next level الطاقه الشبابيه. احب اقول لكم شغله، انتم من تشوفوني هيك حقول اتمنى مثلا اسويها مثل احمد، بس هو ما يخاف، انا ترى هم خايف، يعني انتم لا عبالكم ما خايف، بس هي الحلاوه بالموضوع انه انا خايف ودا اعبر هذا الخوف بتفاهه جدا، يعني لان هو وهم بعقلك. ليس تشوفون مشاعري بعمل حصعد، حتشوفون طاقه، هي هاي point، live life. صار دور احمد. جاهز؟ احمد. طبعا. كلمه واحده اقول لك، امك منتظرتك تشوف القمزه مالتك و next level وجمهور next level وعالم واحمد يريد يشوفه. Let's go! Yeah, we can help you. Or your friends can help you. Woo! Go! Go! بطل احمد! احمد حسام! واحد عليك! Let's go! Five! Five! 3, 2, 1. Papa, Papa, Papa did the same. Yeah. It's so fast from the top, like us watching, but when you do it, it's like slow motion. Hell yeah! Woohoo! Let's go, baby! Let's go! We made it, bro! Hell, hell, hey! Two backflip, boy. والله! Hell yeah! Hell yeah! But I'm gonna do it again. Can I do it again? Right now? Yeah, I'm gonna do it again. Back to back? Back to back. No, not two back to back. I can't wait 200 for per it. second. Yeah, that's fine. You can throw your hand right here. You know, the first one was perfect. Yeah. The second one, because I didn't know the feeling of it. I know I did it, but I was like, I would say 80% it was not full. Ahmed, you want the drone too? Kind of weird where like the weight of it is pulling you kind of to the left. And bottom too, And not only so. that, it's the experience, you know? Yeah. That, Crush that Hell dude. yeah. Bro, I'm going again, two flips. What are you talking about? والله. والله. Hell yeah, I man. did the first one. شقاقية. بس Explain ال second one مشاعرك، مشاعرك، تعال. Yeah. آيات، let's go. يلا يابا. يا أبي. Okay, let's get this guy started. ايات، انا جاهز. Let's get it. Alright. Let's go، ايات. Let's go. Five، four، 3، 2، 1، go! Oh my God، هاي شنو؟ نقطة صارت، نقطة صارت. Hell yeah. طبعا انت جاية ورا قمزه، خلينا نشوف المشاعر مالتها. Let's go اياد. Let's go. الله حيهم العراقيه. هلا حيو، والله حيو العراقيه. Hell yeah! كانت عالم ثاني. شنو؟ Oh, so cool، guys! الغدار الثاني. Look, you feel like you're living. Yeah, exactly. Oh my God. That's why they have the best business ever. Yes, we love it. تعال قولي لي شنو؟ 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 عالم ثاني. تحس نفسك؟ احكي شعور النزله شنو؟ بالبداية، what were you feeling؟ شوف، هو يعني يخوف، بس انه خوف حلو، يعني تحس نفسك طير. تطير، اشي بداخلك طلع. وخصوصا من يجرك الحبل، هذا طمأنينة. الحبل لما جرك، شايف لما تجيك فد عاصفة بحياتك ولا مشكلة، وبعدين الدنيا تهدأ، تصير هدوء، وكل شيء يتصلح بحياتك، هذا اللي حسيته. لانه بعدين الحبل لما هيك ياخذك على كيف يوديك ويجيبك، طمأنينة. اذن تباوع حواليك يا جماعه، ال rocks، الالوان، كل شيء حواليك خرافي. زين، اريد اسال سؤال. يعني انا كنت اعيط مدار النزله جوا. ليش؟ كنت اريد اعيط حتى احس نفسي عايشه. تخيل، يعني اني اخلي نفسي اعيط. عالم ثاني. I love it، I love it. انا اريد اسال سؤال قبل ما تروحين. قول لي. الفيديوهات مو ظالمه المكان؟ كلش. كعلو كلش. وكضخامه. انك تجربها بنفسك عالم ثاني، وانه انت تكون جوا. انا ايش قد ما شرحت لك، احمد ايش قد ما شرح لك، ما راح يوصل لك الشعور كامل جوا. خلينا نسال جاد، ما طول جاد هم قمز. انا جاد. انا لا، ما قمز سحب منك، انا بطلع. جاد يقول مو هواياتي. انا والله انا بطلع و بس الفيديوهات مو ظالمه المكان؟ ظالمه المكان. مو؟ ارتفاع من هون تطلع اخوان، غميق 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 غميق. جاد جاد جاد. ما شاء الله، ها برجع فيه قاعد، ها رجعت، ها. I love it، كلش حلو. ابو علاوي بطل، it's your turn now، يلا ابو علاوي. ليش توخر لما والله. بس تنزل لازم هيك تفتح ايديك اي. وتحس بس شافت okay، ايش كم ثانية حسيتي النزله؟ ايش كم ثانية؟ زعلت يا جماعه، زعلت. انا لما نزلت لا اراديا غمضت عيوني من الهواء، زعلت اني عيوني ما كانوا فاتحين، لانه seconds ما تحس، بسرعة تشوف نفسك دا أقول بالنص له. بالحبل. دا اقول له والله second لك ثواني. ابو علاوي. ابو علاوي بطل والله، رب تقدر. العالمين من خلق الجنس والقران خلى المراة قابليتها اقل، مو ضعف، بس هو الرجال هيك يا معود، مو بالجينات. هيك يا معود، مو هيك. بس شنو هو؟ يا معود، والله ما قال هيك، والله ما قال هيك. شغله هسه ايش اقول له؟ حتى راح اقول له بال Bible. حيطلع حكم من ال Bible. والله العظيم. جا صورني بالله عليك. Gonna make it. طيب، تليفونين اثنين طفوا. يا بس sunscreen. راح احط واقي شمس حتى علي شيء. اي نصيحة احمد قبل لا اقمز؟ اي okay، يقمز يدفعوك، يعني شو يدفعوك؟ انت واقف فيك وما يدفعوك من ورا؟ okay. ثانية. انا انسحق بس مرة ثانيه. لانه يا جماعة عن جد هاي لما تنزل انت كلها ثواني، ما تحس. ايه، توصك انا حقمز again. وهو الشعور كلش حلو، هو يعني احلى من ما انت حتى تكون بالنص. اكو شيء زعجني، هي لما يسحبوك اللي فوق اكو حجر كلش قوي انت تطخ، فاني ما كنت عارفه كيف اوخر نفسي من الحجر. ابو علاوي. نطه إيه، ثانيه. يا بيدك. قمزه ثانيه، احس راح اضبطها ضبط. حلو. بس ان شاء الله تكون المرة الجايه. تبغى منو دي يلبس؟ بطل الابطال والله. انت قدها. اسد والله، اسد. ايات ايات ايات. Yes. ايات انتي جنس يعني اللطيف، انتم لازم انت تعرفين لازم تحكين. ايه. والله. شويه. هو خلص حسوي. هو بس باش كاتب king. Yeah، king. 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 King king. لو حتى تيه شلون يلبس. لا، let's go. لا، عادي عادي عادي، والله والله I feel you، عادي، كلش عادي هذا. اقول لك علي ما قدر بالبدايه، it's okay، وقمز وسيجا مره ثانيه. How many times you have done? Quite a few. Yo, Like more than 100? You can do it. Less than 100. Less? Yeah. Less than 100. He just started Quite a working for few. us this year. Oh, for this year and less than 100? Yes, less than 100. How many times you jump? I bet you a lot. Like the veteran. Yeah. He jumps off this with their eyes closed. Just We're ready for ya. Let's get it. يلا ابو علاوي. يلا علاوي علاوي علاوي. بطل الابطال ابو علي. غلط هسه بالشو اسمه. 3 2 1 go go! Yes، قمز واخيرا. Oh my God. You pushed him. هلا. ماسك الزلمه من رجله. هلا. قوم قوم قوم. There you go. الله عليك. الله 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 الله. How was it? You went pretty good. That was great. The guy who pushed you. You did pretty good though. That was badass. Nice work. ابو علاوي يابي، تعال تعال. Nice job. شنو شنو؟ شنو؟ Thank you, thank you. شنو؟ شنو؟ It was nice. لا لا، اقف، nice، اوقف، تعال كا. Thank you. شنو كان شعور؟ صراحة ما توقعت يعني. لا يستاهل، بس سؤال بدعت امك، يستاهل كل هالذهول بهاي 3 ثواني؟ لا. مو؟ صراحة يعني شعور حلو. عشت مخاوف اكثر من اللازم، انت ما له داعي. ايش كم ثانية سيارات تحسبها؟ يعني like 2, 2, 3. Second هي هاي. هي بس النزلة الأولى. ايه. بس it's nice feeling, man. مو؟ Yeah. Nice feeling. I don't know. You can. It's easy. Just look back. يعني back. Yeah. Baby, you ready for this? Yeah, for breakfast. Let's go. Aliyah, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. He was confident. Hell yeah. هاي تدري ايش قال؟ هاي صدمة. قال I remember 2 years ago. How was it? Was so good. Good. You crushed it that time. Yeah. You come along. أنا crazy. الله، بس بس هاي حتى Oh, really? آيات. Watch this. يلا. I'm down. Everyone watching you, bro. Let's go. Four! 4, 3, 2, 1. Buddy. Wow, he did it. Wow. فتح ايديه. شمري، push when you jump. الكاميرا. Push. Enjoy it, enjoy it, relax. هاي ميكانيكا. Yes، آيات، relax, enjoy it. سلمي على الكاميرا ها. Look tough in front of camera. سلمي على الكاميرا آيات. سلمي على الكاميرا. Look good. Hell yeah. Go! Five! 4, 3, 2, 1. That wasn't a good Vlog عالمي. Vlog عالمي. Yeah. I enjoyed it a lot. شلون القفزة الثانية؟ الثانية هي اللي عشت اللحظة أكثر فيها. ايه، مو الأولى. I love it. يعني أبدا ما غمضت عيوني and I have lived every moment. I love it. Put a hand right up on this rope for me. يعني هذول يشوفون، هذول من يجوهم عالم يشوفون 1000 reaction باليوم. معاك. حلوة آيات، حلوة آيات. تعالي تعالي. So proud that I did it for the next time. يابا، خلصت المغامره. احمد. وهاي كانت فرصة سعيده، مو بس انه احنا شفنا جاد والله يا وايات، جماعة لا. شخصية بتجنن. سوينا شايفين والله ال social media تجنن. كلها، شايفين ال social media كلها، لسه عرض الواقع احلى ب 100 مره. والله. شخصية نظيفة وبتنصحك في مجالها. حبيبي والله. تحكي لك معلومات مفيدة لإلك، يعني قعدته عن جد بنحكيها بالانجليزي worth it، انه لما حبيبي تقعد والله. معه تطلع من القعدة وانت مستفيد ومتعلم إشي. واخونا بحكي والله. معاه من سنتين، ولكن ولا مرة التقينا، والتقينا اليوم في مواب. إيه. والله ذهبت. حبيبي. والله مو قدامك. حبيبي. ونفس الشيء واكثر عنك. حبيبي. كلش مختلف بالواقع، مو مختلف مثل الفيديوهات، بس شخصيته واقعية اكثر بالحقيقه، وما راح اهم، والله ما راح اهم، يعني ينفع محتوى كوميديا. ايات، يعني good job. Thank you. مو بس قمزه، لا، twice. Yes. Twice. الثانية كانت خرافية يا جماعة. I'm بس so proud. انا حسيتش بالثاني انه يعني بالاولى شفت وجهك، لا، I wanna feel it more. بالأولى أريد أحسها قصدك؟ ايه، لا، بالثانية حسيتك انه انت قمزتي لان تريدين you wanna feel it more. Exactly, yes. يعني تخيلوا القمزة الثانية كانت لسه أضعاف أحلى من الأولى، فكان عندي شعور لما أنا رجعت اللي فوق بالقمزة الأولى إنه أنا أريد أسويها المرة الثانية، وقلت لازم أسمع لهذا الكلام اللي بداخلي، فلما سويتها أبدا مو متندمة عليها. وأنا كلش فرحانة إني شفتك يا جماعة. أحمد حسام شخصية تجنن على أرض الواقع، وما شاء الله عليك، والله I'm so proud. والمفروض تقولون هاي العراقيه، انتوا تدرون هاي هسه ماكو بنيه عربية جاية لهنا وعندها جرأه انه بعراقيه وبتبلدك تجي مو تقبس مره، لا. لا، مرتين، والثانية هيك اللي ورا يعني. اتمنى تمتعتوا بالفيديو، ال vlog كلش طويل، ويا رب اشوفكم مغامرات جايه، وممكن نسوي شغلات سويه. لا، لسه راح نسوي المغامرة مال البارحه، لازم. البارحة حكينا مغامره، انتظروها بالفيديوهات الجايه، راح نكسر الدنيا بيها، ونشوفكم بالفيديو الجاي. Bye bye. Bye bye. سووا subscribe لكم.